ازيكم يا أحلى نجوم، ويا أهلا ببرج الجوزاء. أصحاب الذكاء والفضول اللي دايما عايزين يكتشفوا الجديد. الأسبوع ده هيكون مليان حركة وتغيرات، لكن برضه محتاج منك توازن بين عقلك وقلبك. الكواكب معاك، بس لازم تعرف ازاي تستغل طاقتها صح. النهاردة هنتكلم عن توقعات برج الجوزاء الأسبوع التاني من يونيو 2025. جاهز تسمع توقعات الأسبوع بكل تفاصيله؟ يلا بينا نبدأ. الشمس يا جوزاء موجودة في بيت الفرص الجديدة والمغامرات، وده معناه إن عندك فرصة تغير مسار مهم في حياتك العملية أو الشخصية. الوقت مناسب للخروج من الروتين وتجديد نشاطك. المريخ بيشتغل معاك بقوة، وده بيديك طاقة كبيرة عشان تحرك الأمور بسرعة. بس خليك واعي إنك ممكن تبقى متسرع شوية، فحاول تتحكم في انفعالاتك. عطارد كوكب التواصل بتاعك بيتحرك في بيت العلاقات، وده بيخلي حوارك مع الناس اللي حواليك سلس وفعال. وممكن كمان تلاقي حلول لمشاكل كانت متعلقة من فترة. الزهرة بتديك دفعة عاطفية كبيرة، ممكن تدخل في قصة حب جديدة أو تعيد توهج علاقة كانت قديمة. زحل في وضع بيطلب منك كمان إن أنت تتحمل مسؤولية أكتر يا جوزاء، خاصة في العمل. ومش بس كده، ممكن كمان تواجه ضغوط مالية أو مهنية محتاجة تخطيط وتركيز. أما بالنسبة للحب والعاطفة، فلو كنت مرتبط يا جوزاء الأسبوع ده مليان فرص لتعميق العلاقة، سواء بحوارات مفتوحة وصريحة أو بتقضية وقت ممتع مع شريك حياتك. حاول تركز على التفاصيل الصغيرة اللي بتقوي روابطكم. أما لو كنت لسه عازب، في احتمال كبير إنك تقابل شخص بيشاركك أفكارك وطموحاتك، سواء في مكان شغلك أو من خلال صداقات جديدة. فخد خطوة شجاعة، وافتكر إن الحوار هو مفتاح العلاقة الناجحة. أما بالنسبة للشغل، فالأسبوع ده بيطلب منك تركيز أكتر وتنظيم وقتك كويس، عشان عندك مشاريع كتير أو مهام مهمة محتاجة مجهود مضاعف. حاول تستفيد من طاقتك اللي عالية عشان تنجز أكبر قدر ممكن. لو بتفكر تغير شغلك أو تدخل مجال جديد، فالأسبوع ده مناسب عشان تخطط صح وتفكر في الخطوات اللي لازم تاخدها. أما بالنسبة لوضعك المالي، فهو محتاج تخطيط دقيق. ممكن تواجه بعض المصاريف المفاجئة، فلازم تكون حذر في مصاريفك. في نفس الوقت ممكن تلاقي فرص للحصول على دعم مالي أو زيادة في الدخل لو استخدمت مهاراتك في التواصل أو التفاوض. ودلوقتي هقول لكم على الأيام الأكتر حظ ليكم يا برج الجوزاء. معانا الاتنين 9 يونيو، يوم مثالي جدا لتوقيع عقود أو بداية مشاريع جديدة. كمان الخميس 12 يونيو، فرصة كويسة جدا إن انت تتقرب من شخص مهم في حياتك المهنية أو العاطفية. كمان السبت 14 يونيو، في طاقة إيجابية للقاءات اجتماعية أو تحقيق مكاسب مالية. يا جوزاء، الأسبوع ده محتاج منك تكون حكيم، وإن انت تعرف تستغل طاقتك الكبيرة بطريقة متزنة. ما تتهورش وما تتراجعش، خلي العقل وحبك ينسجموا مع بعض، وهتعدي كل تحدي بأناقة. ده كان كل اللي عندنا توقعات برج الجوزاء في الأسبوع التاني من يونيو 2025 مع نجمة برج. لو عجبك الفيديو، ما تنساش تدعمنا بلايك وتشترك في القناة عشان يوصلك كل التوقعات الجديدة أول بأول. وسيب لنا تعليق، ولو عندك أي سؤال أو تحب نغطي أي موضوع معين، إحنا معاك. ودلوقتي هقول لكم باي باي يا أحلى نجوم.